أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل الحق وزهق الباطل إن الباطل وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ما ما هو شفاء ما ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله.